ولد الأسطورة يونس العيناوي. كبر تحت ضغط رهيب، كلشي بغاة يكون نجم التنس، ولكن هو اختار المستطيل الأخضر. موهبته كانت كتهضر عليه، ولكن اللي ما كانوش عارفينه هو قوة الروح اللي كتسكن فيه. في لحظة حاسمة، ضربة قوية في الراس، إصابة خطيرة كانت ممكن تنهي المسيرة ديالو. الأطباء طلبوا منه يخرج يرتاح، ولكن هو رفض. نائل العيناوي رجع للميدان، الدم كيسيل من راسه والجرح كيهضر على قتالية ما عندهاش مثيل. ما كانش كيفكر في الألم، بل كيفكر في القميص اللي لابس، في الملايين اللي كيتفرجوا فيه. نائل العيناوي وريث العيناوي الكبير، ورث من باه الروح القتالية وزاد عليها روح التضحية من أجل الوطن. هذه هي الروح المغربية الأصيلة. واش كتشوفوا باللي نائل العيناوي هو مثال اللاعب اللي كيعطي كل شيء للوطن؟